قصتنا النهاردة حصلت لبنت كندية عندها 21 سنة، اسمها أليسا لام. البنت دي كانت هادية وشخصيتها قوية، وكانت بتحب السفر، وكمان كانت بتسجل كل ملاحظاتها اليومية في مدونتها الشخصية. لكن قالوا إن هي كانت بتعاني من مشاكل نفسية واضطرابات زي القلق وزي الاكتئاب، وكانت بتاخد أدوية عشان الحالة بتاعتها دي. في سنة 2013 حبت إنها تعمل رحلة لوحدها في أمريكا، وهي رحلة عادية جدا، وكانت مخططة إن هي هتبدأ من سان دييجو وتنتهي في لوس أنجلوس. ولكن غلطة عمرها إن هي حجزت في فندق سيسيل اللي أنا اتكلمت عنه بتاريخه الدموي والإجرام اللي موجود في الفندق. لحد يومنا ده الفندق ده معروف إن هو أغلب النزلاء بتوعه من المافيا، من القتلة المتسلسلين، وما زال لحد دلوقتي الفندق ده برضه أحداثه بتحصل فيه أحداث غريبة، انتحارات وقتل. لكن اللي كاميرات المراقبة كشفته كان حاجة أغرب من الخيال. جايبين البنت بتدخل الأسانسير وعمالة بتتلفت حوالين منها كأن في حاجة بتلاحقها أو في حاجة هي خايفة منها. وبعدين لقطة تانية وهي بتحرك دراعاتها بطريقة غريبة وكأن في حد بيهجم عليها، أو إن هي بتتكلم مع حد، لكن الحد ده مش مرئي، مش باين خالص. وبعد كده بتخرج من الأسانسير لكن بتختفي للأبد. ودي القصة اللي هنتكلم عنها النهاردة، من أشهر الألغاز اللي حصلت في مدينة لوس أنجلوس. معاكم خالد رضوان، كملوا معايا الفيديو ويلا بينا. الفندق ده مش أي فندق، ده مكان معروف في لوس أنجلوس بتاريخ مرعب جدا. ناس كتير انتحرت فيه، وفي مجرمين عاشوا فيه كمان، ومنهم قتلة متسلسلين مشهورين، وكان معروف وسط الناس باسم فندق الموت. بس أليسا ما كانتش تعرف ده. دخلت الفندق عادي، وكانت في الأول في أوضة مشتركة مع بنات تانية، لكن بعد يومين البنات اشتكوا، قالوا إن تصرفاتها غريبة، بتتكلم لوحدها، بتتحرك، بتعمل حركات غريبة، كمان بتمشي وهي نايمة، غير إنها بتكتب حاجات غريبة، وساعات كمان بتقوم من النوم فجأة مرعوبة. إدارة الفندق هنا قررت إن هي تنقلها أوضة لوحدها، ومن هنا بدأ الكابوس الحقيقي. آخر مرة اتشافت فيها أليسا كانت يوم 31 يناير 2013، لكن أهم دليل في القصة كلها كان فيديو من كاميرا مراقبة، وكانت الكاميرا دي في الأسانسير. الفيديو ده انتشر بعد اختفائها وخلى العالم كله في حالة رعب وفي حالة جدل. في الفيديو بتظهر وهي بتدخل الأسانسير، وبتضغط على كل الزراير الموجودة في الأسانسير، لكنه ما بيتحركش ولا حتى الباب بيتقفل، وبتشاور بإيدها كأن في حد بيطاردها، أو إن هي بتتعرض من هجوم من حد إحنا مش شايفينه. وبعد كده بتقف مستنية تبص بره الأسانسير وترجع بسرعة وهي خايفة، وفي لحظة بتستخبى ورا باب الأسانسير كأنها مش عايزة حد يشوفها. الأغرب إن الأسانسير كان مفتوح طول الوقت، كأنه مستني حد يدخل أو كأنه عطلان. وبعدين بعد كده بتخرج أليسا من الأسانسير وتختفي. أهلها قلقوا لأنهم كانوا متفقين معاها إن هي هتطلع الرحلة دي وتتصل بيهم يوميا، ولما لقوا إن هم فقدوا الاتصال بيها بدأوا إن هم يبلغوا الشرطة، اللي بدأت على طول إن هي تدور في كل الأماكن اللي هي راحت فيها. فتشت في كل حتة، الأوض، الممرات، لدرجة إن جابوا الكلاب البوليسية على أساس إن هي تقتفي الأثر بتاعها وتشوف هي راحت فين. لكن كل ده ملقوش ليها أي أثر برضه، كأنها اتبخرت في الهواء. بعد فترة من الوقت تقريبا، يعني بعد حوالي أسبوعين، بدأ النزلاء اللي في الفندق بدأوا إن هم يشتكوا. الشكوى بدأت إن المية لونها بينزل غريب، تنزل لونها كأن لونها بني، كمان طعمها كان وحش جدا، وريحتها غير طبيعية، محدش يقدر إن هو يشم الريحة بتاعتها. لدرجة واحدة قالت إن كل ما تفتح الحنفية المية بتنزل لونها أسود.
وهنا إدارة الفندق بلغت الصيانة إن هم يطلعوا يتأكدوا من الخزانات، كمان يعملوا يعني حملة تنظيف للخزانات اللي فوق السطح. لكن أول ما طلعت الصيانة، وهنا كانت المفاجأة اللي محدش كان يقدر إن هو يتخيلها. لما فتحوا واحد من الخزانات، على فكرة الخزانات دي يعني مش سهل أي حد يطلعها، يعني العلو بتاعها ليها سلم طويل جدا على أساس إن هو يطلع للخزان، كمان إن السلم ده مش كامل، يعني صعب جدا، حتى الصيانة بيبقى صعب إن هم يطلعوا الخزانات. تاني حاجة إن الخزانات أساسا حجمها كبير جدا، يعني لدرجة إن الخزان الواحد يقدر يملى حمام سباحة بالحجم الكبير. فلما فتحوا واحد من الخزانات فوق السطح، لقوا إن في جثة لواحدة ست عايمة على وش المية. الغريب إن الجثة دي كانت شبه متحللة، كمان كانت بدون ملابس. الشرطة لما جت تعاين الجثة والطب الشرعي قالوا استحالة إن هي تعرف تطلع العلو ده، المسافة دي صعب جدا. زي ما قلت في البداية إن العلو بتاع الخزانات عالي جدا، يعني أصلا الصيانة ما بيعرفوش يطلعوا، دي طلعت إزاي؟ دي حاجة. تاني حاجة الخزانات حجمها كبير ومقفولة بغطا، الغطا ده حديد، يعني استحالة إن هي تقدر تشيله، يعني كمان إن الغطا مقفول بحاجة زي الصماويل كده، يعني عايزة معدات عشان إن هي تتفتح. دخلت جوه إزاي ودخلت إزاي بدون ملابس؟ كل ده خلاهم في حيرة. الطب الشرعي لما شافوا الجثة زي ما أنا قلت لقوا إن هي حالتها صعبة جدا، يعني شبه متحللة. لما جم خرجوا الجثة بتاعت أليسا ما لقوش عليها أي آثار للتعذيب ولا آثار للضرب، ولا في جسمها أي مادة مخدرة، ولا في جسمها أي مواد تانية تخليها تغيب عن الوعي. هنا تحقيقات الشرطة يعني ما لقوش أي دليل إلا إن هي سبب الوفاة حالة غرق، وقالوا إن هي ممكن كانت بتمر بحالة نفسية سيئة، طلعت فوق السطح ودخلت الخزان بنفسها بدون ما حد إن هو يعتدي عليها. بس اللي أنا بقوله إن الخزانات حجمها كبير جدا، ويعني صعب إن واحدة إن هي ترفع الغطا لوحدها، يعني الصيانة نفسهم عشان يطلعوا يشيلوا الغطا بيبقى يعني عدد، يعني ممكن 2 أو 3 عشان إن هم يعرفوا يفكوا. الأسئلة بقى اللي ما كانش ليها حل، الأسانسير ده ليه ما اتحركش؟ طب هي كانت واقفة بتكلم مين؟ وإزاي قدرت إن هي تفتح الخزان ده لوحدها؟ وليه ما حدش شافها وهي طالعة على السطح؟ يا جماعة باب السطح مقفول بإنذار، يعني ما فيش أي حد يعرف يطلع على السطح غير الصيانة والعمال الموجودين في الفندق، معاهم كارت بيحطوه في الجهاز بتاع الإنذار، يقدروا يفتحوا ويطلعوا أي مكان. أي حد غيرهم على طول إنذار بيضرب في الفندق كله. وإيه اللي خلاها تتصرف التصرفات الغريبة اللي كانت موجودة بتعملها في الأسانسير؟ ومين اللي كان بيطاردها أساسا؟ طبعا الشرطة قفلت القضية على أساس إن هي حالة غرق، ولحد النهاردة مش عارفة إيه اللي حصل لها، عشان تفضل دي أكبر لغز في تاريخ الولايات المتحدة ملوش أي حل. قضية أليسا لام قضية دخلت في يعني نظريات كتير، من ضمنها النظريات المرعبة. الناس قالوا إن هو ممكن يكون كيان خفي، كيان شيطاني كان بيحاول إن هو يعني يخلص عليها مثلا، أو إنه بيحاول إنه يأذيه. وفي ناس طلعوا بنظرية تانية قالك إن الفندق ده تاريخه الدموي والمرعب، فممكن في تجارب سرية بتحصل في الفندق ده، يعني من الحكومة الأمريكية بتحاول إن هو تستغله للتجارب العسكرية. وممكن هي شافت حاجة أو اتعرض لحاجة معينة، غاز أو كده، وده اللي أثر عليها. حاولوا إن هم يتخلصوا منها، رموها في الخزانات. لأن أصل موضوع إن الكاميرا إن هي ما تسجلش، الموضوع ده مريب يعني. مفيش فندق في العالم الكاميرات بتاعته كلها بتاعته، إلا بقى لو كان هو كان بفعل فاعل من الحكومة الأمريكية أو لشخص له نفوذ، الله أعلم. ثالث نظرية قالوا إن هي ممكن كانت عندها انهيار عصبي،
وكان حالتها سيئة، ده اللي خلاها إن هي يجي لها زي اضطراب نفسي ومترمية نفسها. لكن الفندق ده تاريخه يعني لدرجة إن الناس مؤمنة إن الفندق ده اسمه فندق الموت، محدش بيدخله، من النادر إنه ما يطلع منه سليم. غير القصص اللي اتقالت عن أشباح وأصوات غريبة، حاجات بتتحرك لوحدها. ويمكن أليسا كانت الضحية الجديدة وقصتها من أغرب القصص زي ما أنا قلت. القضية اتقفلت رسميا وقالوا إن هي حادث، بس الناس مش مقتنعة لأن الحقيقة واضحة جدا، في حاجة حصلت وإحنا مش فاهمينها.